حرفية وحابة نطلع النسيج، الزربيه والحايك والبرنوس والقشابيه. ان شاء الله يكونوا اختك راحوا انقرضوا، ان شاء الله حابة باش يحياو، ولا نديروا حتى groupe صغيرة نعلموها، وهذيك ال groupe الصغيرة ان شاء الله تزيد تعلم وتعلم وتروح. اول خاطرش حنا كنا نروحوا انا كبار ماناش صغار، كان نروحوا يسمى تنقرض تروح. لهنا تولي مسؤوليتكم، لازم تعلموا. لازم نعلموهم بربي ان شاء الله بقوة. ان شاء الله. واش نقولوا احنا ربي يسقم بلادنا ويسقم ويعيش ولادنا وربي يسترهم، والجزائر نتاعنا مليحة ولا حايره هنا فيها. اكيد انت تستعملي السدايه في سد هذا المنتوج ولا في من سجايه باش تطلعي يعني الزربيه. نطلع زربيه كيما هذا الحي، كيما هذا البرنوس، القشابيه، الحياك البيض هذوك تاع العرايس.